Bonsoir mes chers élèves. اليوم غادي نشوفوا امتحان نموذج الاخر في الدوره الاولى، يعني امتحان في لي سيكونس الاخرين. ديجا عطيتكم بزاف ديال النماذج. دابا غادي نشوفوا نموذج اخر فيه الباسي سامبل، فيه داك لي فيرب انتروديكتور، الليكسيك ديال لي كونت. المهم خدمت معكم داك مراجعه شامله، خدمت معكم كاع التمارين الاخرين اللي ممكن يتحطوا في الامتحان. اللي ما شافش هذاك المراجعه يخلي لي كومونتير باش نصيفط اللين ديال المراجعه باش يستافد اكثر. يعني كل درس حطيت فيه بزاف ديال التمارين اللي ممكن يتحطوا في الامتحان. ومره كنخدم معكم نماذج، كنخدم برودكسيون اكريت، خدمت معكم بزاف ديال لي برودكسيون ديال يعطيك لو ديبي ديال لو كونط وتكمل القصه، تكمل لافان النهايه ديالها انشاءات. دونك هنايا نقراو لو تكست. ان بيشون هو حطاب، sa femme et ses deux enfants. يعني واحد الحطاب ولا فام ديالو، الزوجه ديالو et ses deux enfants vivaient à l'orée d'une forêt، يعني في لو بو، يعني في الجانب، يعني في الخرجه ديال الغابه. le garçon s'appelait Ansel et la fille Gretel. la famille était très pauvre، يعني العائله هذه فقاره، très pauvre. une année، يعني جا واحد العام، une année la famine régna dans le pays، يعني جا واحد العام لا فامين، المجاعه، يعني بقات مسيطره على داك البيي، الدوله. et le bûcheron durant une de ces nuits، وبقى البيشرون يعني ما عنده ما ياكل كاع في لي نوي ديالو، في الليل كيبقى سون سومي، كيبقى بلا نوم. و il ruminait des idées noires، كيجيو افكار كحله في راسو. et remarcher ses soucis، وكيبقى يدي ويجي في المشاكل ديالو. دي à sa femme، هو هضر مع مرتو قال ليها دي à sa femme. qu'allons-nous devenir؟ comment nourrir nos pauvres enfants؟ كيفاش غنوكلوا ولادنا؟ اش غنديروا؟ nous n'avons plus rien à manger، ما عندنا ما يتنكل. nous n'avons plus rien à manger، يعني دابا هو كيشكي عليها وهادي. eh bien dit la femme، شنو قالت له؟ sais-tu ce que nous allons faire؟ عرفتي اش غنديروا؟ dès l'aube، مع الفجر. nous conduirons les enfants au plus profond، قالت له مع الفجر نفيقوا ونديو les enfants au plus profond de la forêt، يعني نديهم للاعماق ديال الغابه ندخلوهم. nous leur allumerons un feu، نشعلو ليهم واحد العافيه. et leur donnerons à chacun un petit morceau de pain، ونعطيو كل واحد فيهم طريف ديال البان، الخبز. puis nous irons à notre travail، صافي نمشيو للخدمه ديالنا. et les laisserons seuls، ونخليهم بوحدهم. جات قالت له نسمحوا فيهم. ils ne retrouveront plus leur chemin، قالت له ما يعرفوش كاع لو شومان، الطريق ديالهم باش يرجعوا عندنا. et nous on seront débarrassés، وهكا نكونوا غنتخلصوا منهم، يعني هكا تخلصنا منهم. زعما هي عطاتو فكره، بما ان ما عندنا ما ناكلو نبقاو بعدا بجوج ماكله ما تقدناش كاملين. دونك شنو قال لها هو؟ non femme dit le bûcheron، je ne ferai pas cela، ما نديرش هادشي. comment pourrais-je me résoudre à laisser nos enfants tout seuls dans la forêt؟ كيفاش بغيتي زعما اول حال اننا نخليهم بوحدهم في لا فوري؟ les bêtes sauvages، يعني حيوانات مفترسه، ne tarderaient pas à les dévorer، يعني ما غاديش غياكلوهم. ne tarderaient pas ما يخليهم حتى دقيقه بالزربه غيجيو ياكلوهم. يعني هو خاف على ولادو ما بغاش. دونك شنو قالت له هي؟ اوف rétorqua-t-elle، يعني قالت tu préfères donc que nous mourions de faim tous les quatre، يعني قالت له صافي كتفضل نموتو حنا بربعه كاملين بالجوع. elle ne le cesse qu'elle accepte، ما حبست من الهضره حتى وافق ce qu'elle propose، حتى وافق على داكشي اللي هي اقترحاتو قنعاتو. les deux petits n'ayant pas pu s'endormir à cause de la faim، ولادو ما كانوش ديك الساعه ناعسين حيت كان فيهم الجوع. qu'il est tonaillé entendirent les paroles de leur، سمعوا كل شيء، يعني entendirent les paroles de leur mère، سمعوا الهضره ديال الام ديالهم. غريتيل بلورا، بدات البنت كتبكي بوكو. ايدي à son frère، وقالت للاخ ديالها son effet de nous، يعني بغاو يتخلصوا منا، يعني هما كانوا في الليل ما جاهمش الناس بالجوع، سمعوهم شنو كيقولوا، دونك بقاو كيبكيو. دونك هنايا نشوفوا من بعد شنو قرروا يديروا. شنو قال ليها؟ يعني سون فرير شنو قال ليها؟ نو طون في با، ما ديريش بالك، دي انسيل،
je trouverai un moyen de nous en tirer. غادي نلقى واحد الوسيله باش نزون تيغي، يعني باش نخرجوا من هذا المشكل هذا. يعني صافي انا قال لها نحل المشكل. quand les parents furent endormis ملي les parents نعسوا il se leva ناض enfila ses habits يعني لبس les habits ديالو et sortit de la maison خرج من la maison en se ramassant autant de cailloux بدا كيجمع الحجر بزاف لي كايو الحجر qu'il put يعني كاع داكشي اللي يقدر يجمع et les mit dans ses poches وخزن داك الحجر في الجياب ديالو. الكماله ديال القصه زعما باش هما ملي بقاو غاديين بهم هما كيعلموا الطريق بالحجر باش ملي بغاو يرجعوا يعرفوا الطريق. دونك هنايا نشوفوا دابا لي كيسيون كومبليت لو طابلو سويفون. غنكملوا هذا لو طابلو هذا نعمروه منين من خلال التكست والمعلومات اللي عرفنا. اذا شنو غنعمرو غنجيبوا لو تيتر دو تكست شنو هو العنوان ديال لو تكست ولو نون دو لوتور وشنو هو سميت الكاتب يعني اللي كتب ليا هاد لو كونت هادي. نرجعوا لو تكست ديالنا كما كتشوفوا اللي بالازرق هذاك هو العنوان لو بيشرون. اذا هذاك هو لو تيتر غنجيو نكتبوها. نشوفوا هنايا هذا اللي درت لهم اطار هذا اللي درت الاطار هو لوتور هو الكاتب. اذا انت واخا ما تعرفش السميه المهم هذيك الاخر حاجه لتحت راه هي الكاتب. دونك انا درت لكم نقاط اللي تتكملوا داك السميه كامله. troisième question dégage deux verbes introducteurs utilisés dans le dialogue. قالك استخرج دو فيرب انتروديكتور جوج ديال الافعال انتروديكتور. افعال انتروديكتور هو الفعل اللي كيبدا ليه الحوار. مثلا قلت قال جوج نقاط وعاد كنقول جمله داك قال هو فيرب انتروديكتور قال سال اجاب اللي كنلقاوهم في الحوار. اذا نرجعوا للتكست هنا ديالنا هاد جوج هادو باش نعرف انا فيرب انتروديكتور هو هادوك الافعال اللي كيكونوا لي في الحوار. ملي عندي لي تيغي اذا هادوك هما لي فيرب يعني كتقول جمله وكيجيك يقولك دي لا فام ولا دي لو بيشون. اذا داك قال هو فيرب انتروديكتور. هنا كيل سون لي بيرسوناج دو سو كونت شكون هما لي بيرسوناج الشخصيه ديال لو كونت لو بيشون سا فام اي دو زونفون يعني جوج الاولاد ديالهم. هنا ريبون بار فري او فون نجاوبوا واش فري ولا فو من خلال المعلومات اللي قرينا في لو تكست. من خلال المعلومات اللي قرينا في التكست يعني ما عندناش هنا لا جوستيفيكاسيون نجاوبوا فري ولا فو. هنا قال لك لي بارون دو انسيل اي غريتيل سون ريش واش الاباء ديالو زعما لي بارون بيشون ولا صافا واش هما ريش نو فو. الثانيه لو بيشرون اي سا فامي ابيت او فون دون فوري قالك ساكنين لداخل لا في لو تكست قالك راه ساكنين على برا اذا فو. لا فام دو بيشرون اي ميشونت اي اغريسيف قالك واش الام ديالهم قبيحه وعنيفه يعني اغريسيف فري هادشي اصلا بغات تخلص وبغات تخليهم يعني ما حنيناش عليهم. لو بيشرون اي بون اي افيكتيو واش بصح لو بيشرون بون مزيان وافيكتيو يعني حنون فري حيت هو كنخاف عليهم لي زانيمو وهادي ولكن هي اللي بقات لاصقاه. لو بير اكسبت لا بروبوزيسيون دو سا فام واش لو بير وافق على في الاخر الاقتراح ديال سا فام فري. عندنا في التكست قلت لكم راه في الاخر بقات عليه حتى وافق. اذا عندنا جوج الاولين فو وعندنا ثلاثه الاخرين فري. هاد المعلومات كنجيبو من خلال حنا شنو فهمنا في لو تكست. اذا هذا السؤال ديال لا كومبريهنسيون. ندوزو لسؤال اخر لا كيسيون 6 dégage les raisons de la tristesse du père. قالك dégage يعني استخرج لي ريزون الاسباب دو لا تريستيس ديال الحزن ديال الاب يعني الاب علاش حزين شنو السبب. كاين عندنا بزاف ديال الاسباب من بيناتهم ان كاين لا فامي المجاعه وما عندهم ما ياكلوا ما ياكلوا ولادهم هي دي لا فامي غيني دون لو بيي اي لو بيشرون ديرون اون دو سي نوي دون يعني كاين بزاف ديال لي بروبليم. اذا مثلا لا فامي وانا درت لكم نقاط هذاك اللي درت لها اطار المهم اساسي ماشي نفس التكست غادي يكون نفس الجواب. relever les actions accomplies par Ansel quand les parents furent endormis. قالك شنو هما لي زاكسيون اللي دارهم داك الولد ديال لو بيجو ملي هما كانوا ناعسين شنو ناضي يدير. اذا شنو هنايا عندنا هي دي الفقره كون لي بارون فيرون دورمي il se leva ناض اون في لا سيزابيل لبس حوايجو سورتي دو لا ميزون خرج غمسان اوطون دو كايو بدا يجمع الحجر الي مي دون سي بوش وحطهم في جيابو. اذا هادو كل هاد الفقره هذه هما لي زاكسيون اللي دارهم هو. هنايا قال لك هنايا اكسيون اكومبلي بار اونسي يعني نجبدو لي زاكسيون اللي دارهم هاد لونفون هذا.
لي زاكسيون كاملين اللي دار ماشي اللي قريناها اصلا، لي زاكسيون يعني الافعال اللي دارهم، ناض وتحرك وخرج، هما هادو اللي كتبتهم بحمر رتبناهم في شكل طابلو. هنا قال لك فيرب دو موفمون ايتيليزي، هادو هما لي زاكسيون اللي دار. اذا شنو هما الافعال اللي فيهم، شنو هما الافعال ديال الموفمون؟ موفمون هي الحركه. فهاد الطابلو هذا شنو هما الافعال ديال الموفمون؟ هما النيت هادوك. عندنا الاولى سو لوفا، اذا هو لو فيرب سو لوفي. il enfila لو فيرب انفيلي. sortir لو فيرب دو موفمون هو sortir. كلهم حركه، كلهم فيهم حركه، خرج، دخل، لبس، غماسي، جمع، مات، وضع. اذا هادو هما لي فيرب داكسيون. هنا عندنا كومبليت لو طابلو سي دوسو. نعمر هاد لو طابلو هذا اللي تحت à partir de cette liste. à partir de cette liste. اذا هنايا هذا الدرس اللي عندكم في ليفر ديال الليكسيك ديال لي كونط، كيعطيكم مصطلحات في لو كونط وانت خصك ترتب كل حاجه تحطها بلاصتها. اذا هاد لا ليست هذه اللي درت لكم باطار بالخضر نشرحها لكم. عندنا كلي هو المفتاح، بالي هي الشطابه، لو هو الذئب، باغيت انك العصا السحريه، طابين داك طابي داك بحال الزربيه السجاده، فامبير مصاص الدماء، فونطوم هو الشبح، برانسيس اميره، شاطو قصر، اوغر غول، في داك جنيه صغيره، فوغي غابه، غروت كهف، مارين هي داك الجنيه. اذا انا شنو خصني ندير؟ خصني ندير لي بيرسوناج، نحط كل حاجه بلاصتها. شكون اللي غيمشي ليا مع بيرسوناج امي، بيرسوناج انمي العدو، شكون اللي تما في داك لا ليست هو اوبجي، وشكون في داك لا ليست اللي ما كنحطو في جهه المكان ولي بيرسوناج. اذا بيرسوناج امي الصديق هي برانسيس ومارين وفي، هادو هما اللي كيعاونوا الشخصيه الرئيسيه. انمي العدو هو لولو دي فامبير مصاص دماء، وفونطوم الشبح يعني داك الاشباح. لوبجي شنو هما الاشياء اللي كنلقاوهم في لي كونط؟ عندنا كلي مفتاح، بالي شطابه، باغيت، طابي. ولو ليو عندنا شاطو، فوغي، وغروت. غروت هو الكهف. اذا دابا نشوفوا هنا عندنا الباسي سامبل كونجوغي و باسي سامبل. اللي يحتاج الباسي سامبل ديجا خدمته معكم في الكتاب، زائد خدمت يعني الباسي سامبل كقاعده بوحدها. تعلموا كيفاش تخدموا الباسي سامبل، كيفاش تكونجوغيو لي فيرب. يعني هنا دابا حنا كنخدموا غير بالتمارين وكتشوفوا نموذج الامتحان كتاخذوا فكره، ولكن الدرس كقاعده باش نشرحها ونتعطل فيها وهذه درت يعني فيديو بوحدو غير ديال الباسي سامبل، تعرف لي تيرمينيزون. تخليو لي كومونتير نعطيكم اللين. اذا نشوفوا معايا دابا لو فيرب فيفر اللي درت له ايطاب الخضر غنصرفوه في هاد لي برونون بيرسونيل كاملين، يعني من جو حتى الايل. فاش غنصرفوه في الباسي سامبل؟ اذا فيفر هو جو فيكو، tu vécu, il vécu, nous vécûmes, vous vécûtes, ils vécurent. يعني من بعد اللي ما شافش الباسي سامبل اللي ديجا خدمته ضروري يخلي لي كومونتير صيفطوا ليا يعرف لي تيرمينيزون وكيفاش كنصرفوا وكيفاش كنستعملوا. شرحت كلشي في داك القاعده. هنا طومبي عندنا هذا فيرب ديال بروميير جروب، تيرمينيزون دو بروميير جروب هي اي، اس، ام، ات، ار. اذا غنقولوا طومبي نحيدوا ليها او ار وغنزيدوا لي تيرمينيزون. يعني هادشي حفاظ خصك تحفظ. جو طومبي، tu طومبا، il طومبا، nous طومبام، vous طومبات، ils طومبير. هادشي حفاظ ضروري التيرمينيزون كتحفظوا. وعندنا فينير ديال دوزيام جروب، يعني عندنا دوزيام بروميير وفي الاول فيفر تروازيام جروب. اذا فينير حتى هو غنحيد له اي ار وغنزيد التيرمينيزون هي اي اس، اي تي، ام، ات، اير. هما هادو لي تيرمينيزون. يعني جو فيني، tu فيني، il فيني، nous فينيم، vous فينيت، il فينير. دونك انا كنقول لكم الباسي سامبل يعني اللي مازال ما دوش امتحان راه اكيد غيتحط. وعاد واحد الحاجه ان الباسي سامبل مازال عندكم تقراو في الدوره الثانيه. في الدوره الثانيه غتقراو لو غيسي، ولو غيسي كلها كونجيغيزون في لي زاكسيون باسي سامبل وفي لو ديبي ديالها لامبارفي. اذا انت الباسي سامبل ما تقولش صافي راه ما بقى امتحان او ساعه وغنتهنى منه، انت مازال تبعك الدوره الثانيه كامله غتحتاجوا الباسي سامبل، ضروري غتحتاجوه. انا كنقول لكم اذا خصكم تكونوا ضابطين. خليو لي كومونتير وقولوا لي بغيت الباسي سامبل، حيت كنلقى في لي كومونتير استاذه صيفط ليا ما كنعرفش داك اللين ديالها شو اين وعلاش كتهضروا. خليو لي ميساج هكا واضح باش ما نعطلكمش، باش ما نبقاش نقول لك شنو بغيتي وعاد تعاود تجاوبني وكتعطل باش تشوف الفيديو في نفس في الوقت.